السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، صبحكم الله بالخير. اليوم إن شاء الله برد على استفسار وايد منكم سألونا عنه، التواير. تبون تعرفون شو الفرق بين البي اف جودريتش والكوبر والجيولاندر. نبغى نعرف منو الشيطان في هاي الليلة، نبغى نعرف منو التاير الممتاز سواء في البر أو في الشارع. تابعوا ويانا المقطع عشان تعرفون هاي الأشياء. وطبعا قبل ما ندخل وياكم في مقطعنا لهذا اليوم لا تنسون اللايك والسبسكرايب، واذا عندكم اي تعليقات او اقتراحات اكتبوا لنا اياها تحت في التعليقات. تواير البي اف جودريتش. تواير البي اف جودريتش هي من اجمل التواير اللي موجوده للسيارات، من اجمل التواير. حتى براويكم بعض الصور تراويكم ان البي اف جودريتش من اجمل التواير على السيارات. بالنسبه لي انا احلى تاير شفته لين الحين هو البي اف جودريتش. شكل الحجري يعطي هيبه مش طبيعيه للموتر، هيبه مش طبيعيه، وايد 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 شكله جميل. وتاير تشوفونه وايد حتى بعض الوكالات يركبونه، مثلا الفورد رابتر من الوكاله عليه البي اف جودريتش. البي اف جودريتش اداءه في البر بعد ممتاز جدا جدا جدا، وايد. النقشه هاي اللي تشوفونها هني تساعد وايد في البر، خاصه اذا كان مغرز تساعده انه يطلع من التغريزه. لكن طبعا البي اف جودريتش بعد فيه بعض العيوب. اول عيب فيه انه ثقيل، تاير وايد ثقيل، فيحط ضغط عالي على الدفريشن. فاذا انتم ناس تدخلون البر ودفريشن وكاله، البي اف وايد بيحط ضغط على الدفريشن، فحتى على سرعات عاليه ما ينصح باستخدام البي اف جودريتش سواء في البر او في الشارع. في الشارع يعني مثلا فوق ال 160 اظني البي اف مسواي 160 او 170 اعلى سرعه ممكن يمشيها، اكثر عن هذا يكون خطر. وبتلاحظون حتى اذا تمشون في الشارع بالبي اف جودريتش على سرعات عاليه بتلاحظون ان الموتر ينتفض، الموتر يبدا ينتفض. هذا بسبة اهم شيء النقشه، ثانيا الوزن. بعد عندنا شيء، البي اف ما يمشي في الشارع سيده، يعني بيتم الموتر يلف يمين ويسار. ليش؟ بسبة هاي النقشه. شوفوا النقشه ما فيها خطوط سيده. اخر شيء نبغى نقول لكم اياه عن البي اف، او اخر شيئين. اول شيء البي اف بيزيد الصرفيه بطبيعته لانه ثقيل، فالصرفيه بتزيد. ثاني شيء البي اف من التواير الحشره، يعني مزعجه في الشارع، يوم تسوقونها في الشارع مزعج، التاير وايد مزعج. لكن في البر ما عليه كلام اذا كان الدفريشن يتحمل. القياس اللي انا عندي اياه هني 285 على رنجات 17. شيء ثاني تبون تعرفونه عن تواير البي اف جودريتش، ان التواير يابسه. يعني هني شوفوا التاير وايد يابس. شو معنى هالكلام؟ ان يوم تنسمون عليه في البر ما بيكون كثر التواير اللي مو بوايد يابسه، بيتم التاير ماسك شكله اكثر. شوفوا هني وايد يابس التاير. لكن هالشيء بعد ينفعكم. ليش؟ ان هذا التاير مال مكده. شو معنى مال مكده؟ معناته ان المسامير والحصى والاحجار ما بتاثر عليه كثر ما تاثر على التواير الثاني. هذا التاير وايد يتحمل اكثر. الحين وياي سيف وبنصير نشوف تواير الجيولاندر. جاهز؟ ليش تمشي بطيء؟ امشي اسرع، امشي اسرع زي ما تخرطفت توه. هني عندي تواير اليوكوهاما جيولاندر. تواير الجيولاندر بنتكلم عنها بعد بشكل مبسط. لاحظوا كيف نقشتها. اول شيء شوفوا النقشه كيف، النقشه فيها خطوط مستويه، فيها خطوط في النص، مو مثل البي اف جودريتش. هالشيء يساعد في ان الموتر يتم في خطه على الشارع. ثاني شيء نقشته مو بعميقه مثل البي اف جودريتش. معنى هذا ان على الشارع الموتر ما بينتفض وايد، وبعد السرعات عادي تكون اعلى، مو بشرط تكون سرعات نازله، عادي. اظني هالتاير يوصل ل 180 او 190، مو متاكد بالضبط كم. لكن اليوكوهاما يتحمل السرعه اكثر عن البي اف. بالنسبه للصوت في الشارع، صوت اليوكوهاما مو بعالي، تقريبا ما في صوت، مو مثل البي اف جودريتش اللي يكون وايد ازعاج. هذا مو وايد عالي. المشكله في اليوكوهاما انه ما يجي الا قياس 265، يعني ما تحصلون ال 285 منه. يمكن موجود بس انا ما لقيت، وايد كان صعب اني انا القى 285. ال 265 حلو،
وخفيف. اليوكوهاما وايد اخف عن البي اف جودريتش، وايد اخف عن البي اف جودريتش. فبالنسبه للصرفيه بعد اليوكوهاما احسن عن البي اف جودريتش. في البر ادائهن وايد حلو، خفاف على الدفريشن، خفاف على الجير، لكن مو مثل البي اف، مو مثل البي اف، لكن ينفرشن اسرع لانه مو بيابسات مثل البي اف، ينفرشن وايد اسرع عن البي اف جودريتش. فمن تنسبون على التاير شوي تحسون بفرق كبير. بالنسبه لشكل التواير شكلها زين، مو مثل البي اف شكله وايد احلى، بس شكلها زين، لكن طبعا لها ايجابياتها اللي هي احسن عن البي اف، وطبعا لها سلبيات اسوأ عن البي اف. من السلبيات اللي اسوأ عن البي اف ان هذا التاير ما يتحمل وايد كثر البي اف، معناته بالنسبه للمسامير، بالنسبه للاحجار، للحصى، العمر الافتراضي للتاير اقل عن البي اف جودريتش. بالنسبه للكوبر، الكوبر ما عندي اياها انا هني تواير الكوبر، لكن بقول لكم عنها. الكوبر نقشته تقريبا بين البي اف والجيولاندر، في النص تحصلون فيها خطوط مستويه لكن مو بسيده، لا شوي مايله يمين ويسار. ثاني شيء صرفيه البترول نفس الشيء بين البي اف وبين الجيولاندر، شكلها بعد نفس الشيء بين البي اف وبين الجيولاندر. انا بالنسبه لي جربت الكوبر لكن ما برد اخذن، لان يا اني ابغى شيء خفيف مثل الجيولاندر، او اني ابغى شيء ثقيل ويابس مثل البي اف. اذا تبون تجربون الكوبر بعد تقدرون تجربونه، بحيث ان تجربون شيء بين الاثنين. وبعد شيء مهم تبون تعرفونه ان الكوبر بالنسبه لوزنه بين البي اف وبين الجيولاندر. هذا كل اللي عندنا اياه نقولكم عن تواير البي اف جودريتش والجيولاندر والكوبر. طبعا هذا المقطع بس مقطع يعطيكم الاشياء البسيطه، نبذه عن الاشياء البسيطه. في اشياء وايد اعمق، لكن هاي يفضل ان ترجعون لجوجل او تسالون الشركه عنها. اذا عندكم اي اسئله، اي اقتراحات، اي استفسارات، لا تنسون تكتبون لنا اياها في التعليقات، ولا تنسون اللايك والسبسكرايب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.